من شيكاغو. دائما بتقولوا لنا شيكاغو، تصور حالك قاعد في شيكاغو. اوعك شيكاغو قتل. هلا الساعة شي وحدة بالليل، والله بعد الساعة. هلا والله لا في عصابات ولا في حدا لاحقنا. هلا لا في الساعة 1 إلا ثلث. 1 إلا ثلث. طلعت شيكاغو أكثر أمان من بابا. يعني هلا شيكاغو الساعة 1 إلا ثلث بالليل أأمن من الميدان الساعة 3 الظهر. لا مملي هالزبالة شبيحة كلها حاطط لي هون، لسه الشبيح رايح وجاي بيقعد بيطلع فيك بتزورك كأنه أول مرة بشوف بني آدم. الله وكيلك. وطلعت شيكاغو أكثر أمانا. هلا كله بنات حلوين بيتصوروا بخمسوك. والله مو طلعت شيكاغو اكثر امانا من برزة وركن الدين مثلا يعني. بس والله والله يا بشار الاسد وحرقه قلب بكره لحتى بس تروح، لحتى نخلي هالبلد هي احلى من امريكا، بدي خلي الامريكان يموتوا على ما ياخذوا جنسية سورية. نهديك غنية بالنهاية كلياتنا سوا. بقول لك وهور يا ابو الهواره، دبرها وما لا دباره، يا نظام حاجة تقتل سقوطك عضيت خياره، وهو وعاطف نجيب في درعا شرفك بدنا نجيب، ونركبك سيارة جيب عجهنم بسرعة 100. هو رايه هويريه يا رزو فوق اشعرية، صرماية بنت من الشام بتسوى الأمة الأسدية. وهو ورامي مخلوف، انت شو كان؟ هو ورامي مخلوف، الشعب السوري مو خروف، والله لنرجعك منتوف وشركاتك النا هدية. لك الله يلعنك. وهو رايه هويرية يا رز فوق أشعرية، خطابك ماله مفهوم، انت فقدت الشرعية. وهو وهي للقرموش، دمك سوري مو مغشوش، انت والله يا اشوش حنجرتك هي الحرية. يلا get out ولا فرقنا، لا خلينا منا. على قولة اشتقت، على قولة المصريين اشتقت لحبيبتي، ايدي بتوجعني، فرقنا يفضى اختك من شيكاغو. بقول لك بالحوراني لكن قلع. وسام اختم لنا يا بعد اذنك. شيكاغو عجايب، انت امتى بدك تيجي؟ بدنا ننزل ننزل يفضح عرضك، بدك تجي. لا انت قل له كلمة أخيرة انت. كلمة أخيرة. كلمة أخيرة من أستاذ إياد شربجي من شيكاغو، قل له شي كلمة. يعني عبر عبر عن شعورك. عبر عبر عن شعورك. هذا الزلمة شايفه اللي امين الهواش ضربه. والله يا امين الهواش، اذا انت ما بتعرف تفتح انترنت، اذا فتحت انترنت وها اذا ما رح ادعسك برجلي بالصرمايه. لا ما دخلي، هو اللي حكى يعني. انا شخصيا ناطره شفرة من هون طلعها انت وماهر على وشه. انا لهلا ما لبست البدلة ولك ماهر. محمد لا تلبس بدله، لا تلبس والله ما لبست البدلة لهلا. من شيكاغو عاشت سوريا، يسقط الاجدب.